شايفين هذا؟ هذا طحين، طحين طيب ولذيذ ومفيد، والإنسانية كلها بحاجة له. بس الطحين لما بكون بعده طحين هيك، شايفين كيف؟ ناخذ شوي بطير بالهواء، مش متماسك، دايما بحاجة لسائل، يعني مي بالعادة. بعد ما نحط عليه المي بصير متماسك. شايفين كيف متماسك؟ ايد واحدة. واليوم احنا بحاجة نكون بايد واحدة. هاي الساعة اللي احنا لازم نفهم انه كيف نحمي حالنا. مظبوط، لازم نحافظ على العلاقات بين بعضنا، الجوار وكذا، بس لازم نحافظ على صحتنا، يعني نغسل ايدينا منيح، نهتم انه نبعد عن المرضى او نحافظ على حالنا بعيدين عن المرضى، نكون متماسكين زي العجين، ايد واحدة. مرحلة وبتمر، وبعدين بعد ما نعمل العجين منيح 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 رح يطلع معنا اشي طيب. الفترة بتمر بيطلع معنا كعك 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 مع سمسم، وهيك احنا رح نمر بهاي الفترة. بس ايش؟ نكون واعيين للي عم بيصير حوالينا، نسمع الملاحظات من وزارة الصحة، من اي محل مهم. انتو زي الطحين طيبين، بس كونوا متماسكين وصيروا اطيب زي الكعك.